حب هذا الوقت ما اعترف به، لأن حب ماكو به أي منطقية. حب الماكو به خوفا من الله أخطر عند من الطائفية. قبل كان اللي يعشق يعشق الروح، الشكل شيء ثانوي مو فد قضية. وترى هي الترافت تلعب الدور، وكانت هي رب الجاذبية. الوردة والرسالة والظرف راح وفقدناها الأمور المعنوية. الرجل كان آدمي بكل المقاييس، وحتى المرأة كانت آدمية. كان الحب حقيقي وتارس الناس قبل حتى المناطق همسوية. كانت الأعظمية من يجي الليل ما تنام إلا يم الكاظمية. من كانوا يعلمون التلاميذ الحب قبل الأحرف الأبجدية. من كان السهر بالليل ممنوع وتنام الناس من المغربية. كان الماي يغزر شي ملح بيه من الطاسة هذيك الدائرية.